كي داير؟ بخير؟ والله الا الحمد لله، انت مزيان؟ ما تتبانش ليا. دابا نعدلو الكاميرا دابا. اش تاكل؟ التقليه؟ كناكل طابون امك، الله ينعطل. اه سيدي ربي، راه لي شي ولد الناس، بلاتي نشوف هذا السيد هذا، بلاتي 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 بلاتي، حيد ضحك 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 حيد ضحك، ما خدمش. بلاتي نشوف هذا السيد هذا باغي يطلع، بلاتي. تفضل اخويا، تفضل. تفقيه. سامعك اخويا. السلام، كي داير؟ خويا، شحال الدولار ديالك؟ نشعلوه الصيف. اختي اجي الوسط ولا حيدي يعطي معاك. كي داير السي الفقيه؟ بخير اخويا. والله الا بخير، الله يكبر بك. كي داير انت؟ خويا. كلشي مزيان؟ السماك الله خويا. كي سفيان. سي سفيان، شحال في عمرك؟ 29 سنه، شهر 7 كمل 30. مزيان، كاين شي فلوس؟ الحمد لله. فاش خدام؟ خدام في امازون. مزيان، كاين فايت مزوج؟ لا، ما بغيت نتزوج. كتكمي؟ كتشرب؟ لا لا، ما بغيتش. واخا، هضر مع السيده، تفضل. السلام اختي، كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ الحمد لله بخير، سيدي مزيان بخير. والله الا بخير. منين انت في المغرب؟ طنجة. مزيان، صافي، بلاصة طنجه. شنو كطلبي شنو هما الشروط ديالك ديال حساب الراجل؟ بغيت نعرف الخدمة ديالك شنو هي، حيت ما عرفتش مزيان امازون، ما فهمتش. ونقصي ليك التلفازه اللي حداك باش تسمعي. انا كنسمعو. نقص، انا ما كنسمعكش، نقصي، قول لهم ينقصوا. انا غنبعد هكا، ماما شاد التليفون دابا، كتسمعني؟ ما نقصي والو. لا، دابا هي بعيده، هي في الصاله الاخرى، انا في الصاله الثانيه، فهمتيني؟ تفضلي. mais انا كنسمعك. ماشي مشكل، كنسمع كنسمع. داكشي اللي كنقول له. قلت لك اختي، الامازون كنبقى نوصل الكوموندات. كاينه في طنجه؟ سيف ساكنة في طنجه؟ لا، انا في باري. OK. انا في فرنسا. الا كان شي حاجة معقولة مرحبا، ما عنديش مشكل. مرحبا. مرحبا. اصلك منين؟ انا اصلا من اكادير. OK. وانت اصلك طنجاويه ولا عايشه في دار؟ ريفيه. ايوا، مشرفين بناس الريف، مشرفين. اشنو هما الشروط ديالك اخويا؟ الشروط ديالها سي فقيه، اتقى الله، الا خاف الله ومرضي الوالدين، هذاك هو المهم. ما تكون بينها وبين الله زوين وبين الوالدين زوين، راه هذاك هو سنة الرحيم. ما عنديش مشكل انا سي فقيه. اشنو هما الشروط ديالك انت اختي؟ يكون ولد الناس ويخاف الله، صافي، هادشي اللي باغا. راه بان ليا ولد الناس وكيخاف الله، بغيتيه؟ انا ما مبليش، ما كننفع انا. ما مبلي ما والو، كتصلي صلاتك؟ كتصلي؟ الحمد لله سي فقيه، بلا ما نوري الصلايات كيوريو الصلايات، راه عارف. قولي لي الصداق، شحال باغي في الصداق؟ ما عرفتش. كيفاش ما عرفتيش؟ ماشي انا، ما يمكنش، ماشي البنت اللي كطلب صداق، ما يمكنش. لا، خاصك طلبية، ربي اللي قال طلبية، ماشي انت. الوالدين اللي كيتدخلوا في هادشي، ماشي انا. لا، والديك ما غيدخلوش في هادشي، انت اللي غتدخلي فيه. انت اللي كتقري، انت اللي غتزوجي، انت ماشي اللي هو. كتقري، بغيتي طابت طابت، حركات حركات، بقاو انت اللي تلصقوا في غتزوجي، والديكم. انت اللي غتشوفي شحال. انتم هما كلشي، بغيتوا الحاجة غديروها، والديكم راه فيما كنت قلتوا انتم غيقولوا انتم اللي كتقدموهم. ماشي. ما عرفتش. قلت لهم طابت طابت، قلت لهم تحركات تحركات، يعني كلشي من عندك انت. ما عرفتش. ما عرفتيش. وراه انت اللي كتقري ماشي والديك، فهمت؟ دابا الصداق اللي عطاه لك تقابلاه، ما غتشرطيش عليه. المهم. هادي رفعه قرطيطه، هادي ما صافراش. علاش؟ عفريته. قلتي ما عرفش. دابا ملي سولتك قلت لك واش ما غتشرطيش، قلتي الله اعلم، يعني ناوي تشرطي عليه. انا ماهيش نتشرط. ايوا شنو؟ وراه من الاول اللي ما طلبش ولي دابا. واش اللي عطاها لك قابلها ولا لا؟ ايش مشكل داكشي؟ شو كي كدير فيه شو؟ شوف اخويا، والله شنو غنقول؟ ما عرفتش. دابا انت الصداق واش غتقولي؟ انا كاينه كل بنت تقول انا شهوتي في 2 المليون، انا شهوتي في 5، انا شهوتي في 10. انت فاش شهوتك؟ وراه خصو يكون هو واش قاد، ماشي غادي نقول له ولدي بغيت أنا. غتلقيها غير. وراه انت اللي كتقري، انت اللي كتقري شحال، فهمتي؟ الراجل هو كيهضي، انت كتقري شحال. راه انت اللي غيقول، هو اللي قلتيها لي خصو يعطيها الصداق ديالك. كاين اللي كتقول لهم والله ما حط لي 100 مليون، لا لا، لا كان لي راجل الحقها. من حقها، انا والله ما نلومها. لا، الاسلام ماشي اللي قال السي الفقيه قال. من حقها صداق هذاك حقها. على هو السلقوط اللي كيمشي يزني مع الفاسدات، اللي خسر عليها 10 واللي خسر عليها 14 واللي خسر عليها 20 في الفساد، ومرتك اللي غتكون حلالك غتبقى لا. من حقها، اسمح لي ادوي. حتى نشاور، حتى نفكر. تشاوري. المهم اخويا، المهم ديري ليه abonner، تابوني معاه اخويا وتهضروا. والمهم باش ما كان ردوا عليا. السي الفقيه، نقول لك واحد الحاجه، هذوك كيخسروا الهضرة ولا شي حاجه، ما ديهاش فيهم، اللي بيقول شي حاجة يقولها، فهمتي؟ لا، شوف داكشي ناس سالينا معاه شحال هادي. ما بقاش زعما، ما تبقاش اللي بيقول شي حاجة لا لا، يقولها. ما كنجاوب حد، انا ساليت داكشي شحال هادي، انا ساليت. هذه الله خويا يخليك. الله يسخر لك الامور. الله الله يكبر لك. يوفقك اخويا واختي، الله يعاونك. الله يسعدك. بارك الله عليكم، الله يحفظك، الله يحفظك، الله يعاونكم، الله يعاونكم. يلا طلعوا شي بنت الناس اللي باغا تطلع، ما تقلب على شي ولد الناس.